من أشهر الأطباق على السفرة المصرية الملوخية، يا سلام بقى ولو كانت بشوربة الحمام بتطلع في منتهى الجمال. هنعمل النهاردة الملوخية وهنعمل جنبها حمام بالفريك بيطلع في منتهى الجمال. الملوخية هنعملها بشوربة الحمام، صح هي فروزن بس هتحسوا كأنكم بتعملوا ملوخية خضرا، لأن أنا ببقى عاملة الملوخية ومجمداها في الفريزر في موسم الملوخية، تطلع في منتهى الجمال. غسلت أول حاجة عملتها إن أنا نضفت الحمام وغسلته ونضفت الحصالة ونضفت كل حاجة أو بواقي ريش أي حاجة موجودة في الحمام بنضفها، وجهزته طبعا وركت الحمام اللي هي سلكت الجزء اللي هو ما بين اللحم والورك دوت عشان هحشيه، وغسلت الحمام بالدقيق كويس وبعدين نقعته في مية وملح وخل لمدة ساعتين وسبته في التلاجة وطلعته بعد كده يتصفى ونشفته. هجهز الرز، حطيت معلقتين كبار من الزيت وهضيف عليها كوباية ونص من الرز المصري المغسول ومتصفي، معلقة ملح، هقلب الرز كويس عشان يتغلب بالمادة الدهنية، وفي الوقت ده أنا بغلي مية عشان أضيفها على الرز. هضيف على الرز المية المغلية في مستوى أقل شوية من سطح الرز، أقل شوية. هستنى لحد ما المية تتبخر كده، المية اتبخرت تماما وكده الرز بقى جاهز. هحط الرز في الطاسة عشان يبرد، حطيته في صينية واسعة شوية، هسيبه يبرد واجهز الفريك. كوباية من الفريك المغسول المتنقي هحطه في بولة ونحط عليه المية واحطه على النار لحد ما يتسلق. الفريك اتسلق هصفيه من المية وهاخد منه كوباية هضيفها على الرز. في حلة هحط معلقتين زيت وهقطع بصلة صغيرة هديها تشويحة، مجرد بس البصلة تبقى شفافة مش هتتحمر خالص. اخدت البصل اللي انا شوحته وهضيفه على الفريك وعلى الرز. حطيت نص معلقة من الفلفل الاسمر وهقلبهم كده، خلطتي بقت جاهزة. انا موركة الحمامة ومسلكة الجزء دوت اللي هو ما بين الجسم بتاع الحمامة وما بين الورك، ده اللي انا هبتدي بيه وهو ده اللي انا هحشيه بالراحة جدا علشان ما يتقطعش منكم. وهبتدي احشي الحمامة، وحطيت في البداية قطعة من الزبدة وبعدين هبتدي احشي الرز بالفريك. قفلت بقطعة قناصة وهقفل على الرجلين وهربطها بالخيط. هبتدي احشي الحصالة اللي انا نضفتها، حطيت حتة زبدة زي ما عملت في الحمامة من الداخل. هبتدي احشي الرز بالفريك، بنحشي بالراحة جدا عشان الجلد بتاع الحمام بيكون رقيق جدا. حشيت الحصالة، ما تملوش الحصالة قوي برضو علشان ما تفرقعش منكم، ولا هي ولا الجزء اللي عند الرجلين. هبتدي احط الجناحات على الزور بتاع الحمامة واكتفهم في بعض بالخيط بالراحة عشان ما تقطعوش اللحمة بتاعها. هجيب الخيط عشان اكتفها، كتفتها اهوت، الجناح مع الحصالة مع الرقبة
كده الحمامة خلصت. جهّزت اللي أنا هاحطه على المَيّة بتاعة شوربة الحمام، جزر وطماطم وبصل، ورق لوري وحبهان. حطيت مَيّة على النار تغلي، ولمّا غليت هانزّل عليه المجموعة دي. هاضيف عليهم معلقة ملح ونُص معلقة فلفل أسمر. هانزل بالحمام بالراحة عشان ما يتبهدلش، وهاسيبه لمدة ساعة بالضبط. لازم تضبطوا بقى الوقت، بعد نُص ساعة تقلبوه على الناحية التانية عشان يستوي من الجهتين. بعد ساعة هاطلّعه بالراحة عشان ما يتبهدلش منكم. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة. لو عجبتكم الوصفة يا ريت تجربوها وتقولوا لي رأيكم في التعليقات. كده الحمام بقى جاهز. ما فرقعش مني لأن أنا ما زودتش كمية الرز جوه منه. ما تزودوش الرز قوي علشان ما يفرقعش منكم. في طاسة هبتدي أحمر الحمام الأول. حطيت معلقتين زيت وحتة زبدة، ولما الزبدة تسيح خالص هبتدي أنزل بالحمام. هنزل بيه واحدة واحدة. تستنوا عليه لحد ما يتحمر من كل الأوجه. هتقلبوا على الناحية التانية وعلى الجوانب، وتفضلوا تحركوا فيه بالراحة لحد ما تتأكدوا إن كل الجوانب بتاعة الحمام اتحمرت. أهم حاجة تتعاملوا معاه بالراحة. طبعا بعد ما يخلص التحمير هشيل بقى الخيط اللي أنا حاطاه. اتحمر الحمام بقى شكله في منتهى الجمال، أخد لون ذهبي في منتهى الجمال. الحمد لله ما فرقعش خالص. ما زودناش فيه الرز فما فرقعش مننا. لو خايفين من موضوع ان انتوا توركوه ما فيش مشكلة، ممكن تعملوه من غير ما توركوه. بس على فكرة هي طريقة سهلة جدا. هي تبدو صعبة لكن هي سهلة. هنبتدي نعمل الملوخية بعد ما صفينا الشوربة بتاعة الحمام. الملوخية بشوربة الحمام تطلع من ألذ ما يمكن. هنحط كمية من الشوربة على النار لحد ما تغلي. هنزل عليها بمعلقة صغيرة من الكزبرة ومعلقة من الثوم الني المفروم. هنزل عليها بالملوخية وهسيبها على جنب. في طاسة حطيت معلقة سمنة ومعلقة صغيرة ثوم ومعلقتين صغيرين كزبرة. هسيبها على النار لحد ما تتحمر. الريحة طبعا ملت البيت. وهنطش بقى الملوخية. ما تنسوش الشهقة، أهم حاجة أمهاتنا علمتها لنا، شهقة الملوخية. الملوخية اتعملت كأنها طازة بالظبط، لونها في منتهى الجمال. تقل الملوخية طبعا دي حاجة تتحكموا فيها حسب ذوقكم. تحبوها تقيلة قوي، تحبوها خفيفة. أنا بحبها تكون متوسطة، لا خفيفة ولا تقيلة. هصب الملوخية. بص لونها بقى رائعة، وطعمها وريحتها أكيد طبعا قلبت البيت. طشة الملوخية دي أهم حاجة. كده حاجتنا بقت جاهزة. حمام خلص اتحمر شكله وطعمه في منتهى الجمال، والملوخية كمان تحفة.
أكلة جميلة جدًا، ما فيش أحلى من الملوخية بشوربة الحمام. أول ما تحسّوا إن الملوخية كده الموسم بتاعها في أوجه كده، تبتدوا تفرّزوها في البيت، تطلع حلوة أوي وسهلة على فكرة، تفريزها ما بياخدش وقت. هاعملها لكم إن شاء الله في فيديو، تطلع في منتهى الجمال لمّا تطبخوها كإنها خضرا. اللي بتتباع في الأسواق المجمدة كويسة برضه. لو حسيتوا بيها وأنتم بتعملوا الملوخية غامقة معاكم، حطّوا رشة كربوناتو، كربوناتو اللي هي كربونات الصوديوم مش البيكنج باودر. كربونات الصوديوم خلّيها لونها أفتح شوية، فتحسّوا إن هي بقى لونها أخضر أكتر.